اللي بيحصل في نادي الزمالك كانك في غزه بالظبط. تحرش ومخدرات وبلطجه وقله ادب، وطلعوا كلهم بقى عيال نصاب. قال لك ايه؟ احنا بقى لنا شهرين، بقى لنا 3 اشهر بنجهز الملفات. جاهز ايه بقى؟ ملفات المشاكل كلها. ها؟ انت سمعت النهارده ان لا ضرايب ولا تامينات، هم اللي بيهرجوا، ونفس الكلام اللي قالوه 2020 رجعوا يقولوه تاني. يا باشا ما سمعت. ممدوح عباس ركب نادي الزمالك وراجع لاسود ايام تاني العشرام السوداء، ربنا يستر على النادي. وانت سمعت طبعا، وانا قلت للدايره الموقره لو شفتوا الفيديوهات اللي جوه الالترس بيبلطر على اعضاء، وضربوا هشام يكا وضربوا الحسين سمير وضربوا الدكتوره ميرفت، ضربوا الناس كلها. هو في 2000 واحد يخشوا لدرجه رئيس اللجنه قال يا حسين يا الكلب بالاسم، حسين يا لبيب لو ما طلعش البلطجيه بتوع الالترس اللي انت جايبهم دول هلغي الانتخابات. مش ده اللي حصل؟ وما طلعهمش. 2 دول استغلوا اكتر من 35,000 واحد ليهم حق التصويت. قال لك دول مش اديتوش الاشتراك، المفروض زي ما سمعت الاشتراك السنه اللي فاتت تخش من السنه دي. وهم حضرتك قدمت مستند ان هم مسددين السنه اللي فاتت، وانا كنت متابع من داخل الجلسه. وبعدين اللي دعا الانتخابات واحد ما نعرفوش اسمه عماد. مين عماد ده؟ وبعدين انت سمعت الراجل اللي خد 5 شاليهات اللي هو اشرف على الانتخابات اللي اسمه احمد عبد الوكيل، سفلاه لما يكون عنده موظفه اسمها ايمان على المنصه بتقول لي انا بستشار رئيس اللجنه. نجح ده غلبان صرف فلوس كتير. ده كلام يا جماعه؟ دي انتخابات؟ ما خدش انتخابات، هم عارفين مش انتخابات. و7 8 منهم زي ما سمعت مشطوبين. ونيره الاحمر بتشتغل بتقبض من النادي وده ممنوع، واخد بالك؟ انت قلت كمان ان هي بتقبض من القناه. واحنا بندفع. عليك اللي انت دلوقتي ماسك القناه لا انا عايز اقول حاجه. اتفضل. لما اتغلبوا من زد وانبي قال لك لعيبه مرتضى. لما كسبوا بيراميدز قال لك شفت انا برقص، انا حسين لبيب بعرف ارقص. وتكخيبه. يلا